بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حيوانات في المنام تدل رؤيتها على الخير والرزق وتيسير الأمور وعلى العوض من الله. لو رآها مهموم فرج الله همه، ولو رآها مديون سدد الله دينه، ولو رآها مكروب فك الله كربه، ولو رآها مريض شفاه الله وعافاه. طيب نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. واحد، وهي رؤية الكبش أو الخروف في المنام. رؤية الكبش والخروف في المنام من أفضل وأجمل الحيوانات اللي بتبشر بالخير والفرج في المنام، خصوصا لأصحاب الهموم والضيق، واستبدال همومهم وأحزانهم بالسعادة والتوفيق. طيب نطح الكبش والخروف في المنام. نطح الكبش والخروف في منام النساء والسيدات بصفة عامة، عشان فيها دلالات واضحة وصريحة، هنركز شوية على النساء. نطح الخروف للنساء في المنام يدل على كل خير. نطح الخروف للعزباء زواج، وللمتزوجة حمل بذكر بإذن الله تبارك وتعالى، وللمرأة الحامل تحقيق أمنية طال انتظارها. طيب وفي منام الرجل، الكبش الأسود في منام الرجل بشارة على السلطة والمكانة العالية، ورؤيته بصفة عامة للرجل محمود وتدل على الرزق والخير. طب بالنسبة للشاب الأعزب، أكل لحم الكبش في منام الشاب الأعزب دليل على الزواج القريب بإذن الله تبارك وتعالى. ملاحقة الكبش في المنام، شفت نفسك بتلاحق كبش أو خروف في المنام، ده دليل بإذن الله على الخير وعلى التفوق في الحياة. كمان رؤية الكبش في المنام دليل على النجاة، النجاة من المصائب والمشاكل. ربنا قال في كتابه الكريم: وفديناه بذبح عظيم، فأبشر ستنجو بفضل الله تبارك وتعالى. اتنين، وهي رؤية الأبقار في المنام. البقر في المنام دليل على الغنى والثراء للرائي، وكل ما كان البقر عدده كتير دل ذلك على الخير الكثير والمال الوفير بإذن الله تبارك وتعالى. والبقرة السمينة في المنام بشارة على الغنيمة، الغنيمة في حياة الحالم، شيء هتحصل عليه هيكون سبب فرحة وثراء بإذن الله تبارك وتعالى. تلاتة، وهي رؤية الجمل في المنام. الجمل في المنام دليل على الجمال والزينة في حياة الرائي، والسعادة وفك الكرب، وأيضا على المكاسب والأرباح المالية القادمة للحالم. وقيل أيضا على زيارة بيت الله الحرام، ربنا يوعدنا رب وإياكم. أربعة، وهي رؤية الخيل في المنام. الخيل من الرؤى المبشرة بالخير والسعادة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا عليه: الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. ده دليل بإذن الله على إن الخير العائد لك هيدوم، وهيفضل موجود في حياتك تسعد وتفرح به، والله أعلى وأعلم. خمسة، وهي رؤية الحمار في المنام. أيوة، الحمار في المنام من الرؤى والرموز المبشرة على الحظ السعيد والرزق الوفير القادم في حياة الحال. ولو شفت نفسك راكب حمار في المنام، دي بشارة على تحقيق الأماني والطموحات في الحياة، وأيضا دليل على المكاسب المالية الكثيرة وعلى سعادة الرائي الذي سوف يحصل عليها، والله أعلى وأعلم. ستة، وهي رؤية الفيل في المنام. الفيل في المنام دليل على السفر إلى الخارج، وقيل أيضا رؤية الفيل في المنام دليل على السفر إلى مكة المكرمة، وقيل أيضا التجارة العظيمة الرابحة. ولكن في تنويه بسيط في رؤية الفيل في المنام، هو غير مستحب، وهو هجوم الفيل في المنام. هجوم الفيل في المنام غير محمود في رؤيته، وعلى العكس فهجوم الفيل في المنام والتغلب عليه دليل على التخلص من الهموم والأحزان في حياة الرائي. والركوب على ظهر الفيل دليل بإذن الله على الزواج، ولكن من شخص تختلف بلده عن بلد الرائي، سواء رجل أو امرأة، والله أعلى وأعلم. كده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك، ولو مش مشترك في القناة تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو عندك رؤية أو أي استفسار اكتبه في الكومنتات، وربنا يوفقكم لما يحبوه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.